فعل نفس الشيء بنفس الطريقه ونفس الخطوات ونفس الاسلوب وان انا استنى نتيجه مختلفه، ده اللي عرفه العالم الفيزيائي المعروف اينشتاين ان هو قانون الغباء او الجنون او الحماقه، كله نفس المعنى. وده ياخدنا نقطة مهمة جدا، إن إحنا ما نقدرش نعالج مشكلة مستعصية بنفس العقلية اللي اتواجدت فيها المشكلة. يعني إيه؟ طيب خلينا أفهمك ببساطة. لو أنت عندك مشكلة معينة أهي ده المستوى بتاعها، وأنت عندك مستوى العقلية الحالي اللي هو فيه نفس المشكلة في نفس المستوى، مش هتعرف تحل المشكلة دي. لازم أرتقي مستوى العقلية بتاعتي عشان وقتها المشكلة تبقى أقل من مستوى العقلية بتاعي، وبالتالي أقدر أحل المشكلة بكل سهولة. خليني أديك مثال بسيط جدا يوضح لك المعلومة دي. يعني طبعا بعد الأزمات الأخيرة والأزمات الاقتصادية وارتفاع الأسعار والدولار والحاجات دي كلها، غالبا كل الناس عندها مشاكل في الدخل، وان الدخل ما بقيش عنده نفس القدره اللي بيديها زمان لعمليه المصروفات او الالتزامات او الحاجات اللي في حياتك. فبالتالي دي المشكله، وبالتالي نفس العقليه. فما ينفعش ان انا اعالج المشكله دي بنفس العقليه والطرق القديمه، لان انا اعمل نفس الفعل بنفس الطريقه بنفس الاسلوب مش هوصل لحاجه جديده. عشان كده هو سموه قانون الغباء. فبالتالي لازم اعمل الحل ده بتغيير الاسلوب، تغيير الافعال، وتغيير الخطوات عشان الاقي نتيجه، ووقتها ارفع العقليه فاقدر احل المشكله. عشان كده المثل بتاع اللي تعرفه احسن من اللي ما تعرفوش ده اكبر كذبه تقريبا في حياتك انت اتخدعت فيها.